لما تضحك على ابنك وتديله كوره وتاخد منه الايفون في الجزء الاول. الله، ايه ده؟ كوره بتاعت مين دي؟ ما اطلع اقعد العب بيها. الله، حلوه قوي. دي بتاعت مين انت؟ السلحفه دي اكيد صاحبتك صح؟ خدي خدي. بيعمل ابن العبيطه ده. انا هستنى شويه. الله، ده معاه كوره حلوه. خلاص انا هستناه لما ينزل يجيب ميه، ها اطلع العب انا بيها. استخبى. انت هتقولي بتاعت مين ولا لا؟ والله انت هجيب ميه وغرقك. طب ورب مش هتتكلمي؟ طب ماشي، انتظريني هنا. لا لا، انت هجيب ميه. المغفل ماشي. لا لما اطلع بقى العب بالكوره.